السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت ليدل نشوفوا الجديد اللي منزلين والتخفيضات اللي دايرين. تابعوا معايا la vidéo. حاطين حويجات ديال العيالات، شي حاجة كتحمق، حاطين شي حاجة ديال المواد الغذائية غادي نشاركها معكم. المهم ما تنسونيش من like واشتراك الناس اللي اول مرة كتشوف القناة ديالي باش يوصلها اي جديد. هنايا اول حاجة غنبدا لكم بها الاخوات، شوفوا معايا هنايا حاطين الكريب، السراول ديال الكريب، شي حاجة اللي هي top. انا خديت واحد في ال bleu marine، انا خديت 48. اللبسه ديالتهم البنات اللي بغاتهم كيجيو كل وحده، كاين اللي غتبغيهم شوية يجيوها مزيرين، كاين اللي غتبغيهم شوية يجيوها عراضين. انا خديت واحد اللبسه ديالته عريضه، ها هو. شوفوا معايا، راه لقيت هنايا محلول، بلاتي نشوف لكم هذه واش 48. هي هذه 48. شوفوا معايا اللبسه ديالتهم، اللي بغاتهم عراضين، هذاك الشكل الكريب ديالهم واعر، واعرين. حاطين فيهم جوج الالوان، حاطين اللون البانا وحاطين اللون ال bleu marine، ماشي كحل. هذا اللبسه ديالتهم كتجي شوية مقبوطه من رجلين، ولكن من هنا راه كيجيو عراضين وفيهم هاد لاستيك، الباندا ديال لاستيك والسيوره من هنا. 10 اورو. فيهم الجيوبه، عرفتي كيجيو مع القويمجات واعرين. انا خديت واحد في ال bleu marine، ها نتوما هاما، وكاين فيهم اللون البانا، ها هو تا هو déjà محلول هنايا. شوفوا معايا الرجلين ديالهم كيجيو، انا راه كنصور لكم بايد وكنوريكم بايد. اللبسه ديالتهم كتجي من هنا، فيهم هاد السيوره هنايا، فنين فنين اللبسه ديالتهم. من هنا الصمطه ولا الباندا ديالهم كتجي على هاد الشكل، والتويب ديالهم ديال الكريب. ها انتم كاين هذاك الكريب ديالهم حرير، وكاين واحد الكريب انا غنوريه لكم حتى هو في السراول فن. الثمن ديالهم دايرين ليهم 10 اورو، وهادو كذلك دايرين ليهم 10 اورو. ها انتم كاين فيهم اللون الخضر، كاين فيهم اللون الكحل، على ما اظن جوج الالوان اللي كاينين. جوج الالوان اللي كاينين، كاين الكحل وكاين الخضر، جوج تلوينات. شوفوا معايا هذاك الكريب ديالهم غليظ، ها انتم بحال هذوك الثواب ديال الثوب ديالهم، بحال هذاك الثوب ديال الريحانه ديال المغرب ديال العبايات الغليظ بحال هكاك. وراه حتى هو كيكون، راه الكريب راه فيه انواع، كاين الكريب اللي كيكون حريري بحال هادو اللي وريتكم دابا، وكاين الكريب اللي كيكون شوية ثقيل وغليظ هو هذا. ها هو كيجي سراول ديال الثوب واعرين، فيهم الجيوبه، الصمطه ديالتهم على هذا الشكل. اللبسه كتجي راه فيهم حتى ل 48 البنات، 48 راه 3 XL وفايته 3 XL، راه كيكونوا وافين هنايا الحوايج اللي كيكونوا محطوطين في هذا في اليد البنات. شوفوا معايا راه كاينه 48، 46، 44، 40، 42، 44، ها انتم 38، 44، راه كاينين فيهم الطايات. الثمن ديالهم دايرين ليهم 10 اورو. هنايا حاطين حتى هاد ليغينز ولا هاد الكولونات ديال sport. شوفوا معايا التويب ديالهم فن، ها انتم هذاك الشكل ديالهم من هنا مقيطنين لداخل ومن برا مجموعين شي حاجة. ها انتم شو كاين فيهم هاد اللوين الخضر، كاين فيهم اللوين الكحل، كاين فيهم هاد الازرق ملكي. الثمن ديالهم دايرين ليهم 5 اورو. هنايا حاطين حتى السراول ديال الجين البنات، هادو راه كانوا شي على ما اظن دابا شي شهر كانوا تحطوا هذاك الموديل ديالهم، كيجيو اللبسه ديالتهم عريضة. شوفوا معايا من الفوق حتى لتحت لبستهم كتجي large، هانتوما الشكل ديالهم كيجيو عراض. وكنت شاركتهم معكم، كانوا حاطينهم دايرين ليهم 13 اورو، هما معاودين منزلينهم ثاني، وفيهم الطايات راه حتى ل 48 البنات. شوفوا معايا اللبسه ديالتهم كتجي على هذا الشكل، كاين فيهم هذا الازرق بارد، كاين فيهم هذا الازرق داكن. الثمن ديالهم 13 اورو البنات. كاين هادو وكاين هاد ال top دا واعرين هادو، شي حاجة فنه. هاد الكانوطات شوفوا معايا، هادو راه coton 100%، ثلاثة كتاخديهم 7 اورو. هادو عن تجربه كتخيده من هادو، هما انا غنوريهم لكم فنين. هادو دائما كيتحطوا، هذا هو الثمن ديالهم، راه صبن ورد البنات. هانتوما شي حاجة كتكون coton ماشي نيلو، كيكونوا ثلاثة في الكرتون، راه فيهم الطايات ال S، ال M، L. البنات راها وافيه، اما كتاخدي ثلاثة الالوان بحال هكايا ولا بحال هكا شوف ولا هكايا. هانتوما 7.99 اورو. وكاين هادو البنات حتي هما. هادو هما اللي كنت خايده منهم البنات، واعرين كما قلت لكم. راه صبني وردي، راه كيديو لك شحال، ما تيخسروا ما تيكشفوا ما حتى شي حاجه. هادو 7 اورو، اما كتاخدي ثلاثة بحال هكا حتى هما، ولا كتاخدي ثلاثه. هانتوما حالينهم هادو اللوينات اللي فيهم الابيض، فيهم هاد الخضيضر، فيهم الترابي، وكاين بحال هكا لا بغيتي الكحل والبيض، جوج كحلين واحد بيض. الثمن ديالهم دايرين ليهم 7 اورو، وحاطين فيهم حتى ال slip بحال هكا ديال الدونات حتى هو في اللوينات. كل شيء البنات هادو راه cotonné. شوفوا معايا، هادو دايرين ليهم 6 اورو، يعني شحال فيهم؟ خمسة. يعني راه الثمن ديالهم اللي هو زوين البنات، 6 اورو فيهم خمسة. هانتوما اللوينات اللي فيهم، اما هاد اللوينات، اما لا بغيتي فحال هكا اللي كيبغي غير اللون الكحل فقط ياكو، اولا فحال هكايا لوينات كيكونوا مفتوحين. شو هانتوما دايرين ليهم الثمن ديالهم 6 اورو، اولا فحال هكا كيكون فيهم بحال هكا الترابي جوج، دايرين لك هاد الخضيضر ودايرين لك الابيض. هنايا كاينين الجاكات ديال الجين، شوفوا معايا، دايرين ليهم 15 اورو، هادو ديال العيالات. ها انتم كاين هاد الموديل بحال هكا بالسمطه، وكاين هاد الموديل العادي. ها انتم تقدري تلبسيه مع الصايات، مع بحال هكايا الكساوي طوال، تلبسيه من الفوق شي حاجة فنه. 15 اورو، وراه فيهم الطايات بالنسبة للعيالات. وكاينين هاد التريكوات حتى هما، شوفوا معايا، دايرين ليهم 12 اورو و99. ها اللبسه ديالتهم، هادو ديال الخيط، هما déjà هنايا محطوطين الصيفات حتى هما بالنسبة بحال هكا الصايات، الكساوي طوال، تقدري تلبسيهم فوق منهم، زوينين. كاين في هذا اللون، كاين فيه الابيض، كاين فيه ال bleu marine. هذا bleu marine البنات، ماشي كحل، bleu marine. كاين فيه هذا بحال هذاك ال bleu ciel البارد، وكاين فيه الابيض. الثمن ديالهم دايرين ليهم 12 اورو و9. هنايا كاين حتى القويمجات بالنسبة للعيالات، شوفوا معايا الموديلات ديالهم. كاين بحال هكايا، وكاين هذه تكون الشكل ديالها مخيطط على هاد الشكل. هي déjà جابدينها هنايا، هانتوما الشكل ديالهم كيجيو زوينين. كاين هذه وكاين اللوين الابيض اللي بغاها بيضة كذلك، دايرين ليهم الثمن ديالهم 10 اورو، الثوب ديالهم زوين. هنايا شوفوا معايا، حاطين حتى هاد الشورطات ديال الرياضه، هانتوما هادو دايرين ليهم 6 اورو. كاين فيهم اللون البانا، كاين الكحل، وكاين هاد اللوين. اللبسه ديالتهم كيفاش كتجي على هاد الشكل، هانتوما شفتوهم، كاين فيهم اللون البانا وهاد الموديل ولا هاد اللون، وكاين فيهم اللون الكحل، دايرين ليهم الثمن ديالهم 6 اورو. هنايا هاد الاسبوع راهم حاطين بزاف ديال الحويجات ديال هادشي ديال الجرده، بالاخص دابا ملي سخن الحال. هنايا حاطين هاد الفيوريرا ولا هاد الشكل ديال بحال الفيزان هكا، كيبان لك في التصويره كيحسب لك الحجم ديالهم كبير، هما راه غير صغارين. انا كيحسب ليا يتحطوا قدام الباب ولا هذا، ملي جيت نشوف مباشرة راه غير صغار يتحطوا فوق من الطابله. دايرين ليهم 12 اورو ديال العودة البنات، شوفوا معايا قداش. ها نتوما هنايا راهم مفصلين وانت كتقاديه، كيجي مفصل بحال هكايا في الكرتونه وانت كتقاديه. كاين فيهم اللون الابيض هو هذا اللي محلول، وكاين فيهم اللون ال gris داكن، وكاين فيهم هاد اللوين بحال هكا هاد ال camel حتى هوايا زوينين. دايرين ليهم 11 اورو و99، ثلاثة اللوينات اللي كاينين، هاد اللون، هاد اللون وهاد اللون. هذا ديالهم ماشي بلاستيك البنات، راه عود، هذا راه عود. وكاين حتى هاد ال supporto ولا هاد السكافالي بحال هكايا على حساب الفيوري ولا هذا. شوفوا معايا الشكيل ديالهم، كاين على هاد الشكل، كاين هاد الشكيل بحال هكا، كتجي طويبله كبيرة وحده صغيرة تقدري حتى هي تحطي فيها، دايرين 8 اورو. وكاين هاد الموديل حتى هو، هاد السكافالي كيجي ديال العود فيه ثلاثة طبقات، كتقدري تحط قدام الباب ولا في شي بلاصة زوين، دايرين ليه الثمن ديالو 20 اورو. كاين هاد الموديل وكاين هاد الموديل، جوج الموديلات. شوفوا، كاين الابيض هاد الموديل، وكاين هذا ديال العود حتى هو هاد الموديل. هنايا هاد الاسبوع الناس اللي باغينها ال crème pâtissière اولا هاد الكريمة pasticcera، ها انتم راه حاطين هاد الاسبوع. الناس اللي كيبغيوها ضروري تتبغيها، هذه كتجي جاهزة فيها 500 غرام، ها انتم راه فيها تقريبا نص كيلو، دايرين ليها الثمن ديالها اورو 99، ما تتحطش ديما. يعني مرة مرة هي هذه ال crème pâtissière ديالنا حنا، كما نقولوا حنايا ال crème pâtissière ديال المغرب، كتباع اما غبرة ولا جاهزة بحال هكا في المحلبات ولا دوك المخبزات الكبار، كتلقايها من غير مرجان ولا كارفور ولا هذا، كتلقايها جاهزه. ها هي هذه حتى هي فيها 500 غرام. ها هي راه حاطينها لك هنايا اختي. هذا الاسبوع راها كاينه في ليدل، ما تتحطش ديما. انا فين ما كتحط كناخذ لنا وحده جوج، يعني ضروري كتحتاجيها بحال هكايا، داك الطورطات هذاك ديال المول العجيب ولا هذا. وحتى المذاق ديالها زوينة حتى في بحال هكا dessert ولا هذا، زوينه. ها هي البنات، هذه راه كتكون جاهزة ماشي غبره، كتكون جاهزه، دايرين ليها اورو و99. ها هي راه حاطينها هذا الاسبوع، الناس اللي بغاوها راه غتلقاوها هذا الاسبوع في ليدل. هذا هو l'emballage ديالها. الاخوات اللي باغيين العسل هاد الاسبوع، شوفوا معايا خفتها طيح ليا. هذه ديال double XL البنات، راه فيها كيلو. هيا راه حاطينها هاد الاسبوع، دايرين ليه الثمن ديالو 5 اورو. دائما كيجيبوه في double XL. ها هو ديال ميلفيوري، الناس اللي باغينو او لا محتاجينه ولا موالفين تياخذوه دائما، ها هو راه حاطينه هاد الاسبوع في ليدل، دايرين ليه الثمن ديالو 5 اورو. البنات هنايا راه حاطين هاد ال tisane ديال الميلاتونينا، الناس اللي فحال هكا راه فيها ديال ال camomille، فيها هاد الاسبوع جايبينها بالمانغو، الفانيليا، شي حاجة اللي هي فنه، دايرينها حتى بال menthe، بالنعناع، في بزاف ديال النكهات بهاد الميلاتونينا. بالاخص الناس اللي عندهم بحال هكا كيكون شوية ديال الارهاق، ما كتنعسيش بالليل، زوينه. انا راه مجرباها غير العادية الميلاتونينا ديال الكاموميلا، وكتخليك يعني كترتاح يا البنات. الناس اللي عندهم مشكل بحال هكا ما تينعسوش بالليل ولا كيطير عليهم النعاس ولا الارهاق والعيا وهذا، هذا الاسبوع راهم جايبينها لكم اختي بالنكهات، بالنعناع، بهذا المانغو، بالفانيليا، دايرين ليها 2 اورو و39. هاي.